السلام والتحية والإكرام من عباد فقراء غرباء مساكين لم يكونوا شيئا مذكورا على أهل بيت النبوة والرسالة. السلام عليكم يا بني المصطفى، السلام عليكم يا بني الشفيع المشفع، السلام عليكم يا بني أول خلق الله وآخر رسل الله، السلام عليكم يا بني فاطمة الزهراء سلالة أم المؤمنين الكبرى سيدة نساء أهل الجنة. أشهد الله إنكم تشهدون مقامي وتسمعون كلامي وتردون سلامي، إنكم في مقام صدق عند مليق مقتدر، لكم ما تشاءون عند ربكم يا آل بيت رسول الله. أنتم غياث لكل قوم في اليقظة والنوم، فلا يحرم من فضلكم إلا محروم أو منافق شقي. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. الله قد ندبتنا لأمر قد فهمناه واعتقدناه وجعلناه أجر لنبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقلت في كتابك الكريم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، فدللتنا به عليك وكان بالمؤمنين رؤوفا رحيما. اللهم حق ما كان بينك وبين جدهم صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء والمعراج، وبحق الذي بينك وبينه لا تجعل منا ولا فينا ولا حوالينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. عين الله يا مصر ترعى سماك، وفي ساحة الحق يعلو نداك، ما دام جيشك يحمي حماك فستمضي إلى النصر دوما خطاك. سلام علينا يوم دعانا رسول الجهاد سيدنا ومولانا الإمام الحسين ابن الإمام علي كرم الله وجهه أمير المؤمنين ابن السيدة فاطمة الزهراء سلالة أم المؤمنين الكبرى سيدة نساء أهل الجنة سبط سيدي رسول الله. ليوم الفداء جينا يا مصر نلبي النداء. مصر مصر تحيا مصر، مصر مقبرة الغزاة بأمر الله. ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين وإن كنتم لمصر زائرين. سبحان الذي خلق الخلق بغير مثال وبسط الأرض بغير أعوان ودبر الأمور بغير وزير ويرزق الخلق بغير مشير. سبحانه. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبرق والعلم، دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وصدرة المنتهى قاب قوسين أو أدنى. مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود. سيد المرسلين إمام المتقين قائد الغر المحجل شفيع المسلمين سراج السالكين مصباح المقربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين والسيدة كوكب بين الكوكبين وجدهم مولانا ومولى الثقلين أبا القاسم محمدا ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير والحمد لله رب العالمين بسر ثواب الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد.